طبعا اكيد ما عندي عدة رسم، تركت كل شيء ببيتي، لوحاتي، اساس بيتي كله طبعا بقي بالرقة، وعلى اساس اسبوع ونرجع نحن. صار عندي شغف بالرسم بالتراب، يوم ما برسم فيه لوحة ترابية بحس حالي ناقصني شيء، إنه لازم كل يوم ارسم شيء جديد.